اي حدك تما تقرب غادي ندفل عليك. شكون انت؟ انا جيتي مولاي. جيتي؟ علاش دير في راسك هاد الحالة؟ جيت بصلت باش ما يعرفونيش الناس يا مولاي. واش بغيتي؟ كاين جاسوس في القصر يا مولاي. جاسوس؟ باش عرفتها؟ لقيت هاد الصندالة في القصر يا مولاي. هاد الصندالة جاية من روما مولاي. الصندالة جاية من روما، إذا كاين جاسوس. جمع لي الشقلة اليوم غادي ترول. المغنية ديالي. شكون انت؟ لا والو انا واخا. شنو ما كان؟ خباريش خوك جا معاك. مسكين توحشني وجا يشوفني. واه هاني اللي شافنا ensemble. هاني اخويا cool. ويلا راه السلطان كتسنانا كاملين وباغيك حتى انت. حتى انا؟ بدي ولا مازال؟ مازال. عافاك صاحب راه مازال ما مات. جربنا الصندالة في الجنود كاملين كلهم قتلناهم. عطيها لسندريلا تجرب، باغي نتهنى منها. Good idea. يا مولاي السلطان انا قريت في كتاب الامير غادي تزوج اي وحده جات قدها الصنداله، انا اكيد غادي تجيني. اري لي دوك الكعاوي ديالك. طبعا غادي تجي قدي. هاك. او كتلبسي 107 جمعي لي كعاويك. لابسه بالماتش. بان لي مني ما جات قد حتى شي واحد، يمكن نكون انا والخائن. خصني نجرب. خصني ولا بدا. I can't believe it. انا هو الخائن. قتلوني حتى الجنود ديالي. الخائن لقيتوه، ما قتلتوني انت السلطان. معلم الزين.